السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خياتي بنياتي وخاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب العالمين. نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بألف خير وصحة وسعادة يا رب العالمين. لقيت ميمتي تيبس في هذا الزعتر تاع الغابة والزعتر تاع الجبل. اسمعوا المنافع الصحية للثة والأسنان واش قالت لكم أمي. السواك كي تشريه ما ترميهش منه ولا من ديريه في الزعتر، عنده فايده كبيرة في وسط الزعتر، عنده فايده كبيرة في الزعتر للفم والاسنان. هاكم سمعتوا خياتي واش قالت ميمتي، الزعتر تاع الجبل والزعتر تاع الغابة. شتوا المنافع الصحية للثة وللأسنان، يحمي الأسنان واللثة من كل الأمراض، يدي المنافع الصحية تاعو هذاك السواك من الزعتر. ان شاء الله نزيد ندير لكم فيديو خياتي ونعطيكم وصفات عظيمة بالزعتر الغابة والزعتر الجبل. نقول لكم خياتي الله يفرقنا بلا ذنوب، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله في وصفات رائعة بهاد العشبتين الصحيتين. سلام.